مرحبا اصدقائي الطلبة ديال التكوين المهني. في هذا la vidéo غادي نتكلموا على le module ديال l'entrepreneuriat. غادي نديروا واحد المقدمة بسيطه، غادي نتعرفوا على le module، غادي نشوفوا شنو غادي تقراو فيه والاهداف ديالو ومجموعة ديال المعلومات باش تاخذوا واحد الفكرة عليه. فديروا like، ولا كانت اي question خليوها في les commentaires، وعلى بركة الله نبداو la vidéo. اول حاجه، le module ديال l'entrepreneuriat او programme innovation entrepreneuriat. هاد le module كيهتم بالمقاوله و l'entrepreneur المقاول، فغادي تعرفوا على المقاوله و l'entrepreneur، عقلية المقاول وكيفاش تولي مقاول ناجح. ايضا غادي تشوفوا قصص ديال مقاولين بداو من الصفر وحققوا نجاحات. ايضا غادي ديروا des activités خارج الليستا باش تعيشوا تجارب واقعيه. ف le module ديال l'entrepreneuriat الهدف ديالو انه ينمي حس المقاوله لدى الشباب، تولي عندك واحد العقلية ديال المقاول وواحد ال vision ديال entrepreneur.